ايش عم بساوي هاد؟ لسه ما مبين. لحظة لحظة، لك هاد عم بيشتري لبس ولاد، لازم نقرب منه ونشوف ايش زي يشتري. السلام عليكم عمي، عندك من هاد؟ اصغر منه بشوي، يعني ب5 مرات. والله ما عندي يا عم، روح روح تيسر على شغلك. يا الله ما في شيء على حجمي. عم بشتري لبسه من محل اطفال، شو قده طفل؟ مثلك يعني؟ والله نيته طفل. الجحش 1 للجحش 2، حول حول. الجحش 2 معك، احكي. الخيارة راي يشتري ملابس اطفال. ملابس اطفال؟ كويس هيك. لحظة بس، هو عم يشتري شو؟ طابة. طابة؟ هاد اكتر شي غبي بشوفه بحياتي. خليك بشغلك انت. نحن عم نلحقه، ما بحس علينا مثل الجذبة.